لا شريك لك لبيك. إن الله تعالى يقول للملائكة في يوم عرفة: يا ملائكتي، ما ترون عبادي وإمائي؟ جاءوا من أطراف البلاد شعثا غبرا، تدرون ما يسألون؟ فيقولون: ربنا إنهم يسألون المغفرة. فيقول الله تعالى: أشهدكم أني قد غفرت لهم. لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.